عريسنا شيخ الشباب. يا جماعة اليوم عرس توني بيك، الدعوة هي عامة، أنا طالع وهيك نشوف شو راح يصير فوق. كل أهالي الضيعة وكل أهالي الشمال عم بيهنوا توني بيك. هلا بنطلع لفوق وبياخذونا. يلا يا استاذ، واصل على العرس؟ تفضل. طلعني وراك؟ يلا يلا. طالعين هلا، طلعنا على الموتور مع خيي ريمو حبيب القلب. الله يوفقه. ولين بنقول لها اهلا وسهلا فيكي. Thank you. ألف مبروك حبيب قلبنا، حبيب الشعب كله. كيف شباب؟ كم خروف فيه؟ 24 خروف؟ كم فروج فيه؟ 90 فروج؟ شو بتقولوا لتوني بيك؟ الله يقويه والله يوفقه يا رب. مبروك ومبروك سلفا. هيي له انه مبروك وبحبك كثير كثير انت ولين. الف مبروك والله يهنيه يا رب ويعطيه الايام الحلوة والصحة. قد ايه العمر؟ العمر 96 سنة. اسم الله عليك. عرس مين حاضر؟ عرس المرحوم توني بيك فرنجية. سكر الشارع من اول صغرتها لاخر صغرتها، الرقص والدبك والدنيا. وانت حاضر كمان عرس سليمان بيك؟ عرس سليمان بيك. واليوم عم تحضر عرس؟ واليوم ما حضر ابنه توني بيك فرنجية. العريس توني بيك، قد ايه اليوم سعيد وقد ايه مبسوط انك عم تتجوز ورح تتغير حياتك؟ ان شاء الله كل اللي بيكونوا معنا يكونوا مبسوطين، وان شاء الله كل بيوت العالم هيدا البلد ترجع ايام الافراح فيه. انا ماني معزوم على العرس، بس انت قلت انه العرس أكيد. دعوه مفتوحة، فيني ضل؟ ضل هيدا بيت الناس اكثر ما بيتي، وكل الناس اكيد بتضلك معنا للاخر، بس بدك تضل للاخر، ما فيك للاخر. الله يخليك، thank you. توني بيك الله يوفقه يا رب، والله يطول بعمره يا رب ويخليه بصحته. خلي لي قلبك، خلي لي قلبك ودخل رب ربك. هي من الشمال. بدنا ندبك الليلة؟ اوه اي ليلة؟ ليلة، لحظة، ليلة وبالنهار. اكيد. يلا للصبح عالدبكه بعد شوي. اكيد. حبيب القلب. شيخ سامي، نصحته؟ انا ايه؟ الزواج شو؟ وبناء على نصيحتي شوف نتيجة. ايه والله. ايه والله. وين عروستك؟ Hi. ألف ألف مبروك وإن شاء الله تتهنوا. حبيب قلبي جوني، أهلا حبيبي. وسهلا فيك. هيدا عرس لكل الناس، عرس للوطن، إن شاء الله عقبال ما نحتفل بعرس الوطن. مية ورد؟ ايه يلا مية ورد. افتكرناها قهوة طلعت مية ورد. عرس كثير حلو، عرس شعبي مثل عرس جده من 60 سنة، أكثر من 7 ل 10,000 شخص متوقعين من اليوم. شوف. هلا هلا يا هلا، يا أهلا وسهلا فيكم ببيتي. ويخلي لي قلبي. هيدا تعلمتها اليوم هون. اليوم عندنا عرس كبير، عندنا عرس توني الأمير. اقوى اقوى زغوطة. شو ملكة جمال لبنان. Hi. Hi. أول شيء كرمالك عم تحلوي. ميرسي. نورما، شو بتقولي اليوم لتوني بيك؟ بدي اقول لهم الله يهنيهم ويعطيهم ايام حلوة. يعني احلى نهار بالدنيا كلها اليوم، عرس توني بيك فرنجية. جايين نبارك له ونقول له الف مبروك، وهو شيخ الشباب والغالي بيخصه حبيب قلبي كارلوس. توني بيك شو؟ كل العالم هلا ناطرة وصول العروس. مبروك عروس. بهالبلد. لو الايام صعبة بس كلنا تفاؤل انه بالنتيجة بعد الايام الصعبة الايام. اسمي اشفاف فابتسم، خلي اللولو والنكهة يتعلم كيف البسمة. يا سيدي مبروك توني بيك ولين، اليوم فرحتي انا كثير مبسوط لانه صار لنا سنين ناطرين الفرحة، واليوم تمت الحمد لله. الله يهنيه ويبارك له ويديمه للبلد، وسليمان بيك يديمه للبلد ويديمه اخ عزيز مدى العمر. وعلى بالك انتو خيي فارس عرضك انت كيف ما رحت بتطلع عليه السحبه. عبالك الله يخليك يا رب حبيب القلب، عبال كل العسامية. ان شاء الله الافراح بتضل بديار كل العالم يا رب. ان شاء الله يا رب. يلا انا وياكم. قلبي ويها يوم ما بنشوفكم يا عيوننا. ايه يشهد علينا الملايكة من السماء. في حدا مجوز؟ لا ما حدا؟ ممكن اطلع من هون مع عروس اليوم؟ لا الله.